السلام عليكم مشاهدينا الكرام، ومرحبا بكم في هذا العدد الجديد من حصتكم صريح جدا. اليوم حنشوفوا اذا المواطن الجزائري يدير ثقة في المحتوى الطبي اللي رانا نلقاوه في التيك توك من ارشادات وتوجيهات ونصائح طبية. تابعوا معنا نشوفوا واش يقول لنا في هذا الموضوع. بكل صراحة، الارشادات والنصائح اللي راهي في التيك توك، اللي راهم يديروها في التيك توك، اذا انت دير شخصيا دير فيهم ثقة ولا لا؟ ما ماشي كاع. Non، puisque اللي جاي يلبس une blouse ويقول لك انا طبيب ويبدا يخرف من عنده، bien sûr non. لا لا، ما نديرش فيها ثقة parce que راني شاري، هم دايرين publicité على هذاك الدواء، الشامبو هذاك تاع الشعر. شريتو، قال لك شهر يعاود ينوض الشعر. شريتو ما دار والو والو. يعني ما تديرش ثقة في النصائح ولا الاستشارات الطبية عبر التيك توك؟ ما نامنش بها ونقول لهم غير ما تامنوش بها parce que كلش خرطي. انا عندي confiance في ال médecin، روح ليه médecin، روح ليه examiner ني، genre باينة عفسه باينه، voilà. Sinon في التيك توك non، jamais، puisque ولاو غير هكاك يلبس بلوز ويمونطي فيديو ويقول لك انا روحي نقول لك voilà هذه voilà هذه، وبزاف ناس راحوا في الجره. كيما على بالنا كاع، c'est التيك توك ما عندوش بزاف وين بدا ينتشر في la société algérienne، donc ça fait presque بالك من la période تاع كوفيد اللي بدات الناس découvrir في التيك توك وبدات la société algérienne تستعمل في التيك توك وكاع. Donc هو كاع كيما toutes les réseaux sociaux، c'est عنده toujours عنده سلاح ذو حدين، كل واحد كيفاه يخير l'endroit اللي يروح ليه ولا يخير واش يتبع. و concernant المحتوى الطبي وكاع، انا واش نشوف، انا presque نتلاقى بزاف كيما كاين محتوى algérien pur، محتوى algérien pur كاين. انا d'ailleurs الناس واش تتبع، يخرجوا لك toujours نصائح طبية نتاع الناس ما على بالكش même pas الخلفية تاعكم، est-ce que c'est un médecin ولا c'est un docteur، ما على بالكش شنو هو ال titre تاعو. Donc لابس طابليه ولا لابس ويقدم في نصائح ارشادات طبية انت اللي والناس d'ailleurs ما عندهاش الوقت باه ت confirmer est-ce que هذيك النصائح ولا الموضوعات اللي راه يتناول فيهم est-ce que صحيحه ولا لا. الاستشارات الطبية تاع التيك توك، بكل صراحه، اذا دير فيهم ثقة ولا تتبعهم ولا لا؟ يا اخو ما نديرش فيهم ثقه، دوك نقول لك علاش. العفسة الاولى، طبيب وش هو يدير في تيك توك؟ جاوبني، طبيب وش هو يدير في تيك توك؟ لو كان جا طبيب تاع الصح ما يدورش في تيك توك، يستشير الناس في تلفزيون، في قناه، ما على باليش، ماشي في تيك توك. تيك توك جياحه تاع دراري صغار تاع ما على باليش يخرجوا، ما نديرش عليهم انا يا اخو. ما يا اخو كاين صح من دا، كاين عفايس صح، كاين عفايس صح، من داك يتيريو برك. في الايام الاخيرة ولينا نشوفوا بزاف ناس يقدموا محتوى طبي في التيك توك، يمدوا فيه ارشادات ويمدوا فيه نصائح طبية يعني وحتى استشارات. بكل صراحه، اذا ديري فيهم ثقه؟ Bon، ça dépend le contenu. كاين des gens اللي vraiment داروا اسمهم في الاخر، quelques médecins هكا في المحتوى يقنعوك، donc داروا اسمهم، donc بالك تقدر. Mais كاين دوكا ولات شغل ظاهره، كاين بزاف اللي جاو après يخلطوا، شغل تحس بلي هذاك المحتوى ماشي طبي. Contenu بزاف مليح ولازم ندعموه parce que كاين اطباء صح شغل ملاح في ال domaine هذايا ويساعدونا خير مع فايس واحد اخرين اللي عندهم راهم عاطين لهم اهميه، alors que كاين contenu صح لازم يكون عنده اهمية كيما هذايا، لازم نشجعوه. باش انا ندير confiance في هادوما اللي راهم يدوروا في تيك توك ولا في les réseaux sociaux، ما نكذبش عليك، انا moi personnellement ما نقدرش. يعني عندك مشكل ولا تزوري الطبيب، ما تشوفيش في التيك توك؟ Bien sûr، oui، il faut faire. ماشي n'importe qui دير عليه، parce que كاين des fois عفايس تاع هذوك تاع la peau capable تضرك، capable تحرق لك la peau، capable تسمى شغل ماشي n'importe qui دير، لازم تعرف مليح مع عليه من راك دير وشكون راك تتبع كان واحد الطبيب اذا تعرفوا ما يبينش وجهه، عرفتوا، يحكي على الحلوى ويحكي على المخدرات ومنا ويحكي شغل ب façon عيانه، ياخذ هو يشوف normalement اذا شاف الفيديو يفهم روحه، يحكي façon عيان. دون نقول لك علاش، يدير لك يقول لك يدير لك زوج اجزاء، يقول لك زعما المنافع ومن بعد المضار. يا اخو كنت مسخر بيا، دير لي المنافع تاع المخدرات. صح يا اخو تحرش بيا دير منافع تاع مخدرات من نيتك. ومن بعد واش يدير لك؟ خليني نقول لك راني جايك يا اخو. كي يدير لك الجزء الاول ما يديرلكش الجزء الثاني تاع المضار، والله ما يدير لك يا اخو. ما ندخل نشوف تاع المضار تاع الاضرار ما نلقاش. Donc انا pour moi je suis contre باه الناس تبع اي واحد TikToker والله يدير المحتوى الطبي بلا ما يعرف الخلفية تاع هذاك الانسان اللي راه يقدم في المحتوى الطبي. تدير ثقه؟ Pour moi انا ما نديرش ثقة parce que لقيت معلومة داير لازم ن confirmer. ايه des médecins على حياته كاع هو يقرا باش تجي نتايا في التيك توك تقول له voilà واش دير واش دير، ما كاش من هذه كاع. انا pour moi نهضر على روحي وكل واحد كيفاش رايو، انا ما تدخليش في راسي كاع تيك توك هذه.